بس شوفوا لي الجمالية. هاي الدولمه المعدله واللي يحبها قلبكم. عندنا البصل شلون لاچع، خلنا نذوق. انا طلعنا بالطعم الدولمه فد شيء. الدولمه راح اشتغلها بالضلوع مال نشتغل اللحم مكعبات، نص باقة معدنوس ونص باقة كرفس ترمناهن، حبتين بصل قطعناهن مكعبات، ندير كوب التمن كلش كافي، ملعقتين كوب صاص، 2 كوب كجب، ملعقتين كوب دبس الرمان، ملعقة كوب دبس فليفلة، 2 كوب معجون، ملعقتين كوب ملح، ملعقة كوب لاملدود، كوب فلفل اسود، قد كوب سبع بهار، نعطيهن خلطة معدلة، بطن المكونات كليتهن، ربع كوب من الزيت النباتي، الضلوع مال الغنم، حب البصل، يعني اكثر شيء بالدولمة حب البصل. وراح نحشي الباذنجان، وحشينا الفلفل والشجر، وراح نحشي الورق العنب ونلفه بهاي الطريقة. هذا الصوص مال الدولمة، ملعقتين كوب كجب وملعقتين كوب دبس رمان وملعقتين كوب معجون، وخلينا قراص ليمون، وناخذ الدولمة على الطباخ نخليها ساعة ونص تستوي.